sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الفلسفة. مرحبا بكم في ملف فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا لكم على النظام الدراسي الخاص بالجامعة. دونك ان شاء الله مني شديتوا البكالوريا ديالكم دابا راكم مقبلين للجامعة، يعني سيستيم جديد، سيستيم اللي ما شفتوش في الثانوي وكذلك الاعدادي. يعني غتلقاو مجموعة من الامور ومجموعة من المعلومات اللي جديدة بالنسبة لكم واللي خصكم تعرفوها. دونك من خلال هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نوضح لكم جميع الامور اللي غادي تحتاجوها ان شاء الله، وما غيبقى عندكم حتى شي مشكل. دونك كيف العاده لايك لهذا الفيديو هذا وبارطاجيوه مع الاصدقاء تاعكم باش يوصلهم، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. دونك كيف ما قلت لكم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نهضر لكم على النظام الدراسي الخاص بالجامعه. دونك كيف ما قلت لكم ملي كديروا لا فكره كتلقاو مجموعه من المعلومات الجديده بالنسبه لكم واللي خصكم تعرفوها. دونك بالنسبه للدراسه في الجامعه كتحصل فيها على مجموعه من الدبلومات، يعني كيكونوا مجموعه من المستويات. يعني 8 سنين بالنسبه للدراسه في الجامعه، يعني بامكانك تقرا 8 سنوات باش تحصل على اخر شهاده اللي هي الدكتوراه. بالنسبه للدوك كيكون في سنتين، يعني ان فوا كتفاليدي سنتين وكتنجح فيهم راه كتحصل على الدوك. فاليديتي 3 سنوات، يعني 6 سنه اضافيه فوق الدوك راه كتحصل على الاجازه. فاليديتي 5 سنوات، يعني 5 سنين فوق الباك راه كتحصل على سيكل ماستر. يعني فاليديتي سنتين فوق الاجازه راه كتحصل على الماستر. فاليديتي 8 سنوات من الدراسه، يعني 8 سنوات فوق الباك، يعني 3 سنوات فوق الماستر راه كتحصل على الدكتوراه. دونك هادشي فيما يخص الشهادات اللي كيكونوا في الجامعه. بالنسبه للسنه الجامعيه في الجامعه كتكون من فصلين دراسيين اللي هما الفصل الاول وكذلك الفصل الثاني، يعني الدوره الاولى والدوره الثانيه، سوميستر 1 وسوميستر 2. دونك بالنسبه كل سنه كيكونوا فيها جوج الفصول، يعني فصلين دراسيين. بالنسبه للسنه الاولى كيكون فيها اس 1 و اس 2، السنه الثانيه اس 3 و اس 4، والسنه الثالثه ديال الاجازه اس 5 و اس 6. وكل سنه دراسيه كيتكونوا فيها مجموعه من الوحدات او المواد اللي كتقراوها. دونك بالنسبه للسنه الدراسيه الاولى كيكونوا 14 وحده، يعني 7 الوحدات في الفصل الاول اللي هو السوميستر 1 و7 الوحدات في السوميستر 2. وباش تنتقل للسنه الثانيه خاصك تفاليدي جميع المواد هادو اللي عندك. لما فاليديتيش شي وحده او ماده راه كيبقاو لك كريدي للسنه الثانيه. دونك ان فوا كتفاليدي واحد الوحده راه كتقرا المقابل ديالها في السنه الثانيه، ما فاليديتيش الاخرى كتبقى لك كريدي، يعني كتولي بحال قلتي معطل باش انك تكمل في الجامعه. دونك هادشي فيما يخص النظام ديال القرايه في الجامعه. دونك قلت لكم كيكونوا كل سنه دراسيه كيكونوا فيها جوج الفصول دراسيين اللي هما الفصل الاول وكذلك الفصل الثاني، يعني السوميستر 1 والسوميستر 2. وكل سوميستر كيكونوا فيها مجموعه من الوحدات اللي خصكم تفاليديوهم باش ان شاء الله تزيدوا للسنه الثانيه، يعني السنه المواليه اللي غتحاولوا تقراو فيها. وبالنسبه للنظام ديال الامتحانات في الجامعه كيكونوا على شكل جوج امتحانات، امتحان خاص بالدوره العاديه وامتحان خاص بالدوره الاستدراكيه. يعني كل فصل فيه جوج امتحانات، دوره عاديه ودوره استدراكيه. بالنسبه للدوره العاديه كيجتازوها جميع الطلبه اللي كيكونوا في الجامعه. بالنسبه للدوره الاستدراكيه كيجتازوها الطلبه فقط اللي ما جابوش في المعدل فوق 10 في الدوره العاديه. يعني اي ماده واي وحده جبتي فيها اقل من 10 راه كيعطيوها لك في الاستدراكيه. وبالنسبه للمواد اللي فاليديتيهم في الدوره العاديه راه كيبقاو لك، يعني ما كدوش فيهم الدوره الاستدراكيه. دونك هادشي فيما يخص الامتحانات. كذلك كيكون التكامل بين الوحدات، يعني باش تفاليدي السنه الدراسيه الاولى كيكون التكامل بين الوحدات اللي عندك في السنه الدراسيه. مثلا نهضروا على الفصل الاول اللي هو السوميستر 1، كتقراو فيها 7 الوحدات. يعني باش تفاليديو هاد السوميستر 1 يعني الفصل الاول او الدوره الاولى خاصك تحصل على المجموع ديال 70 في المواد كاملين اللي اجتزتي. وكذلك كيكون تكامل بيناتهم. مثلا جبتي في واحد الماده 14 وواحد الماده 6 راه كتفاليدي بالتكامل، يعني ديك 14 كتعوض لك ديك 6 كيوليو عندك 20 مقسوم على 2 هي 10 في كل ماده. وباش تفاليدي السوميستر كامله خاصك تحصل على المجموع ديال 70 في المواد كاملين. دونك هادشي فيما يخص النظام ديال الدراسه في الجامعه. دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو ان شاء الله. دونك غادي نحاول ان شاء الله نطرق لكم مجموعه من الامور اللي كتخص النظام ديال الجامعه.
دونك كيف العاده لايك لهذا الفيديو هذا وبارطاجيو مع الاصدقاء تاعكم، واللي عنده اي سؤال او استفسار او تعليق يحاول يخليه ليا تحت هذا الفيديو هذا، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. Look at those palm trees, damn!